قطع تصوير. اوه ماي جاد، قطع تصوير المايك مسكوك كان. اقسم بالله ما بنتش في نص الجيم قطع تصوير. كان بيشوف المايك مفكوك ولا لا. شو هذا المقطع؟ بطلقنا طلقنا على راسك. هذا طلقنا، هذا عشان طلقنا طلقنا على راسك. اكتشف فائدته من الوراثة. تعال شوف ايش فائدته. بدل ما الوراثة حط هذا الشيء الجميل. هذا الطلطة. لا ما حطينا هذا طلطة. نهكش راسكم الطلطة. يا طلطة ما طلطة. يلا هذا شو
15,415. خلاص كمان 100 دقيقة نصلح فيديو في منه مرة كثير. طبعا هسه نفوس دي كثير مبلغ غالي 100 ريال. قال شو تنصصي طول هذا نفسي اكتشف شو يلا بدك ذا نشوف شوية مرة شوية حبوب سنجر يلا. هذا كان يمجو نفسي بروح هنا شوف كم دنيا الصغير. نشوف بس لو مننا يلا نشوف هذا كم نمشي. كم دمج يا كريم لما نجرين في دمه 300 دمج 20 وقت 3 ثواني. هذا يمكن جمسوا نسينكم من أول. هذا بوم بي طيب يلا هذا كم دمج نفس عارف من زمان دمه 400 دمجوا 25. هذا كم دمج من زمان نفس عارف 30 أقول من أول. هذا كم أوه شيت قوي oh my god دمج 1800. انتم تقولوا لي انا معي ذولي، انتم تقولوا لي معي ذا وذا بس انا باقي تاخذ مرة تجي. انا مرة اسطوري اقوى من ذا اغلى مني بشوي. موزاريلا Are coming.
واحد يجوز كمان دب كمان الله يرحمهم اللعبة مرة كثير قديمة لعبة ديناصور الزفت هذا مكشر وتسوي نفسك انا بريئة اطلع كل ذلك فين انجز بوضع انجلش ستيشن اشتغل انجلش ستيشن نقول اشتغلت انجلش ستيشن بدك تاكل بدك تاخذ اشياء ما تشتغل انا ايش خلينا برا بشتغل انجلش ستيشن ما ابغى نشتغل شكله شغل صعب
فراغ. Zombies are coming. من الواد شري كل قاد بس مرة